وانا راني عارف بزاف ديال الديوسيين اللي ما غيعجبهمش هذا الفيديو هذا وما غيعجبهمش هذا ال clash هذا، mais ان كنوصلوا ال message للمغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن انهم ما يبقاوش يدخلوا عند هذا التريكة. واش من نيتكم اخوتي المغاربة مازال كتشوفوا المحتوى ديال البدوية وديال المجموعة اللي معاها ديال الديوتين وديال الشمايت ديال التريكه اللي ما فهمت والو، انا مازال كتابعوهم ولا دابا المحتوى انها باش دير فيديو. لكن المشكل ماشي ديالها هي، المشكل ديال هادو اللي كيطلعوا على المشاهدات، المشكل ديال هادو اللي كيتابعوها، المشكل ديال هادوك الديوتيين اللي دايرين بها، وراهم عارفين راسهم، راهم عارفين راسهم الديوتيين، عارفين راسهم مزيان. ان بالنسبة ليا هاد الجرأة اللي وصلت بيك وهاد الديوسيين اللي دايرين بيك وكيضحكوا وكيتكلموا وراهم عارفين راسهم الديوسيين، باش توصلي للتحريف كلام الله سبحانه وتعالى حنا كنطالبوا بالسيد الحموشي بالاعتقال. عندنا ثقة في السلطات ديالنا، وكذلك عندنا ثقة في المجهودات اللي غادي يبذلوا ان شاء الله، واللي غادي يتم الاعتقال ديال السيدة هذه اللي ولات الجرأة بانها تستهزأ بكلام الله. يعني باش دير فيديو وتستهزأ بكلام الله وبالقران والمصاحف الكريمة ديال الله سبحانه وتعالى، واللي كنحترموا كلام الله، وتنوض هي ودير فيديو وتستهزأ بكلام الله سبحانه وتعالى، هذه القمه ديال الجهل والقمه.